قبل لا يبدي المقطع احب تلقون رابط صفحة الفيسبوك في الوصف، وان شاء الله تجون حتى تريدون صورة او غلاف للقناة، فعندي صديق يسوي لكم صورة، فانتظرونا وخليكم مع المقطع، ولا تنسوا اللايك والاشتراك. مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايبكم حلقة كيف تجيب راس سكنك او راس صديقك في ماينكرافت. اول شي تحتاج، اشوفكم، فمثل ما قلت لكم بالبداية رابط الصفحة بالوصف. فأول شي تحتاج هذا البرنامج، تحتاج هذا البرنامج وكل شي ما تحتاج. فندخل عليه، ثاني وحدة تروح على ماينكرافت، ثاني وحدة، فثاني وحدة هم وهاي تندلونها كلكم. فأخير وحدة نختار، ونختار ثاني وحدة، نروح ندور، هو هذا، لا ما هو، نروح على ثاني، ناخذ هذا، اي هذا. فتدور على راس ستيف او راس كريبر هاي، فتحط راس سكنك. فهسه ندور عليهم، وين كل مرة يطلع الأول واحد. يلا هو هسه نلقاه، هاي السيدي كل شي تقدر تحط ماي. هاي تتذكرونه بالتحديث، أقدم تحديث ماينكرافت، ها هو. حاطه سكني براس ستيف. هذا skin، تختار أي skin عندك. خلينا نختار skin أخوي، فنعطي هاي، ندوس هاي الأخيرة فيحمل ونرجع لكم. يلا يا شباب رجعنا لكم، وهسه طبعا عرفت سكني، هذا راس سكني، والله شكله حلو. تقدر تسوي map، تحط لعند واحد مشهور يلعب ال map وتحط راس سكنك، سوي هيك واحد يباع للآخر. هاي طريقة سهلة وعرفتها، إن شاء الله انتم تفتهمون وتاخذون المعلومة، بس مو المعلومة بدون لايك، والله عدموني. خلنا ناخذ سيلفي وياه. يلا هلو ماخذن هاي ما تطيح، نشوف على أساس كأني والله شكله حلو خرافي. فيب هاي مذبن، خذينا طقنا على صورة. شكرا شكرا. شكرا لك.